السلام الله عليكم، نتمنى تكونوا بخير. ان شاء الله اليوم غنشارك معكم كيفاش كنصوب تاكوس. هنا عندنا tortilla، هنا كنزيدو sauce picante، انا كنسبق بال sauce picante، من بعد كنزيدو ال frites. ال frites ضروري تكون مقرمشه، هذا هو السر ديال التاكوس. بغيت تكون فريت مقرمشه، خلي الزيت طيب مزيان، من بعد كدير الفريت. هنا كنزيدو اسكالوب، انا عندي التاكوس في commande escalope، نتوما اختيار ديالكم، بغيتو ديروا la dinde، بغيتو ديروا mixte، c'est votre choix. هنا كنزيدو fromage cheddar، من بعد كنزيدو la sauce andalouse، ومن بعد كنسدو التاكوس ديالها. وهذه هي اغلبية الناس يعرفوها، بغاو يعرفوا كيفاش كنسدو التاكوس، وهذه معروفة اي واحد في الخدمة كيديرها. يعني درت هذا الفيديو باش خصيصا تعرفوا كيفاش كتسدوا التاكوس، وان شاء الله هنا القدام غنزيد غنعطيكم باقي طرق اخرى ديال كيفاش كنسدوا التاكوس، يعني تكون مغايرة لهذه ان شاء الله بحول الله. ودابا غنديرو في panini، يعني غادي تبريسا، من بعد كيجي quadrillé هو هذاك. تبارك الله عليكم، وان شاء الله مزيد من الوصفات الجايين ان شاء الله. خليتكم على خير.